فضيحه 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 يا رجاله. بالثلاثه يا جدعان. ايه ده ايه ده يا جدعان؟ ده ثلاثه في استاد القاهره. بيقول لك ايه بقى؟ بيقول لك ايه؟ اشتغل فرارجي وانسى اللي حصل من الترجي يا ابن اللعيبه يا واد اللعيبه. المشكله مش في كده. المشكله يا اهلي انت طلعت خلبوس. طلعت خلبوس يا اهلي. انت عايز تهرب من ماتش صن داونز ده كله عشان تهرب ماتش صن داونز. انا عارف القصه دي كلها. اقسم بالله هرشها. يعني انت قلت بدل ما تاخد بالخمسه من هناك وتروح هناك في عز الظهر بقى والعب بالظهر ومش عارف ايه، ده قلت تهرب ايه؟ تنجز على طول. تنجز على طول بقى. تقول لي بقى وزيزو بتاعنا صحيح. زيزو حبيبنا. ممكن زيزو حبيبي حبيبي. انت اصلا بتاع الكونفدراليه. ايه اللي وداك اصلا دوري الابطال يا حبيب قلبي؟ انت مش بتاع دوري الابطال. انت بتاعنا حبيبنا كونفدراليه مننا. بكره تعالى نلعب ماتش بكره انا. لا اله الا الله. لا اله الا الله. معلش يا رجاله تتعوض باذن الله. يا زمالك يا زمالك كله خرج. يا زمالك كله خرج. ما عادش الا انت يا ابني. بكره انت امل مصر. امل مصر الكونفدراليه. سلام عليكم.